يا ما قول الشعيرة كتقول ملي كتصبش في فرنسا الجزائرية كيزون دولار إيه كنتو غير فئرة تجارب عند جنرال ديغول شكان كيدير كيهبطكم الصحراء وكيجرب فيكم النواوي علام قالك عندهم تاريخ هادشي اللي بغيتو لقاو تزق ولا تبعك يضلك كل نظر كيحلك كلك وسروالك كنصلك ضمير زملك سلعة عدو سلك مارزكم علم قولك ونفسرلك ملي نعدبك ونختلك عن نختلك صبتك هويج الناس العارية بنتي على حقيقتك عين عارفك كاين بين اصلك رضا بلا سجلين حكالي جدي على جدك كانت مليحة وعندك لين معاق عقليا تحديتي المغاربة مرضوك نفسيا تلاقيتو مع رجالة تموتكم غا النكاحة في اي لحظة نقدو نديرو الزام لبوكم مبلاكم ازاحة ماشي غاجي ودخل الساحة الكرك الراحة 132 سنة استعمار بسبب مروحة بفضل المغرب كاين جو داك اللي ولدك اللي ما كنتيش انت عارف هادشي راه عارفو جدك رئيسكم الاول بن بلا معانا بيكم قمر بلي لو نهار في عاصمتكم وقف الجنرال بن عمار الجيش مغربي دمر شامل مك حبوبك سامل واللي ما عرفوكش كيفاش تعامل ما فكرتيش في العواقب بس عملتيش الفرامل ما كتعرفش تسبح جدك تلاح وسط واد عامل متفوقين عليكم في كل شي بالخدمة والجهاد معروفين بالقوة وحب الوطن والجهاد من غير الهروب ما كان عندكم تحتمال بيدقناكم في قاع بلادكم في حرب الرمال يا مدة صلاحيتكم رسالة راحوا الفرنسيس خلاو مواتكم بوحدهم الشالات اما الفواكه كتاكلوهم غير في العراسات بلا تمجود غير بجوج طراكسي وخوينا كركارات بينتي الحق لياس في قلبك وساكت قلتي اجنبي انا هادشي في الراب ساعة الكارير ديالك تناكت وياك تلافت الكتلة ديالك خفافت الكائنات بحالك كرميهم غير تكافت وفرق كبير بين لاصي صوتا نيفو تحضيري ما كتفرقش بين تال مربوطة وتال مبسوطة مغرب قلوة صحيحة في الغار نزير محطوطة فرص ما نطبو نمكم غير الغاز ما عرفناكم تولا ولا بوطة خديتي العطم باش تقدد عقدني كاع تجدد الى الابد عليك مخدد نظامكم غير محدد حنا اوانك مراتك كتحوى قدامك الديوتي مع عشرانك لعفو اما داك بابا جينا كلي خشبان لو كلوك كصحاب المغرب دازو فيه غير ستات الملوك نعطوكم مهلة تجمعو سيرو تريني وكونو فورق فاخر المطاف قصيو ليكم حلوة بجميع الطرق بلا المهل كان ساعي فاش قال راه عندكم تاريخ سمعني مليح بناءكم عشوائي والسياس كاع ما صحيح يا في اي لحظة يقضي طيح هادي حال القحبة اللي ساعة ساعة خصنا نكيح شتي غلطتي نوضتي الفتنة راه ما تطلب دابا وتقول يا ربي غيتنا دزنا عليكم متنا متنا تكركم طاب وتشتنا جدك تشبدنا عارف باللي ما تقدش تسكتنا ماشي كيسطل كي القب كي الكره كي الحب كي الجلوف كي اللب شي تزيرية ما عارفينش اش كنقولو كي كريتيكيو من هاد المنبر كنقول لكم وي تكون في الصب يا المخير كي وصلت العدة وكيتوج كندريسي ولا مصوفش كنقدو اللي مخوج المغرب له تاريخ عريق بحات عنده احاسيس لي غتغوبش من بيت الاحرى اللي كيسمعها فيكم الحمكر روكي بورش وكانت فيكم الفايدة القبائل كاع ما يطالبو يكونوا مغاربة واش عرفتي شنو دار تزاك ولا لا نهار الخطبة دخل على العزبة سلم فيلم وطلعت الكتبة